السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم؟ عاملين ايه؟ وحشتوني جدا. فيديو سريع كده بس عن كذا كومنت جالي عن سؤال معين، وهو عن صبغة الشعر اثناء الحمل. بما اننا بقى كل سنة وانتم طيبين، الشهور اللي جاية شهور رمضان وعيد وكده، فكل الامهات والحوامل والعرايس اللي لسه متجوزين وحوامل جديد طبعا مستعجلين جدا على صبغة الشعر. اتكلمت في الموضوع ده قبل كده، ولكن حبيت اعمل لكم فيديو قصير كده علشان برضو نوضح فيه الامر بصورة اوضح. قلت لكم كذا مرة ان صبغة الشعر علميا مفيش اي حاجة اثبتت ان صبغة الشعر بتضر الجنين اثناء الحمل او بتضر الام، ولكن نحط تحت لكن دي 100 خط. انا دايما بحب انصح انكم تكونوا في منطقة الامان. منطقة الامان بالنسبة لي ان انا لو فيها خطر 1% ما اعملهوش، وده رأيي. انتوا طبعا ليكم حرية القرار وحرية الاختيار، انا هوضح لكم كل حاجة، وانتوا ليكم حرية الاختيار. فزي ما بقول لكم كده، لو فيها ضرر 1% على جنيني، الافضل ان انا ما اعملهاش. طيب لو احنا صبرنا لحد لما ان شاء الله تقوموا بألف سلامة، وبعد كده نعمل موضوع الصبغة ده، مش هيحصل اي حاجة لحد ما اشوف جنيني واطمن عليه ويجي بخير، علشان ما نقولش يا ريتنا كنا خدنا بالنا. في كمان كومنتات جات لي كتير ان لو حتى صبغة الشعر خطر، ازاي يعني هما مش مقتنعين ان هي ممكن يكون فيها نسبة خطورة. لان يعني ايه اللي جاب حاجة انا بحطها على راسي لجنين في بطني؟ يا جماعة هي مش بالمسافة. الفكرة ان الاكسجين اللي بيتحط والمواد الكيماوية اللي بتتحط على فروة الراس، وارد جدا ان الفروة تمتصها المسام، تمتصها وتمشي عن طريق مجرى الدم، عن طريق الدم، والدم ده طبعا متصل بين الام والجنين، فوارد جدا ان الجنين طبعا يتأثر. ثانيا الاستنشاق، ان انتي لما تشمي الروائح الكيماوية دي طبعا بتوصل للجنين. اي حاجة انتي بتشميها بتوصل للجنين. علشان كده احنا دايما بنقول الحامل تبعد عن المدخنين. لو زوجك مدخن، اخوكي، والدك، تبعدي عن المكان اللي هم قاعدين بيدخنوا فيه. ليه؟ لان اي حاجة انت هتستنشقيها طبعا الجنين هيتأثر بيها، وممكن ان هو يتأذى، وممكن كمان الموضوع يوصل لمرحلة خطر جدا. فهي خطر بسيط موضوع الصبغة، ولكن زي ما قلت لكم مفيش ابحاث ولا اي حاجة في العلم اثبتت لحد الان يعني ان الصبغة بتضر الجنين. ولكن زي ما قلت لكم لو في خطر على جنيني 1% من الصبغة دي ما اعملهاش افضل، وده رأيي. وطبعا وضحت لكم كده الامر، والامر في ايديكم. وطبعا انا اعتقد ان مفيش اي ام فيكم هتجازف المجازفة دي وتقول يعني ايه اصبغ وما هم بيقولوا ما فيهاش خطر، او حتى فيها خطر بس بنسبة 1%. ما اعتقدش ان في اي حد فيكم ممكن يجازف في حاجة زي كده. ربنا يخلي لكم اولادكم، والحامل تقوم بألف سلامة وتشوف جنينها على ألف خير إن شاء الله. وبعد الولادة اعملوا اللي انتوا عايزينه. وفي نهاية الفيديو يا رب أكون أفدتكم. ولو عجبكم الفيديو اعملوا شير مع أصحابكم الحوامل اللي عايزين يعملوا صبغة شعر، علشان برضو يفهموا الموضوع ماشي ازاي. واعملوا شير واشتراك لو لسه مشتركتوش في القناة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.